زي ما انتم شايفين اليوم منار من كثر الوجع اضطرت تقعد على الارض زي هيك، لانه الوجع عم بينزل عليها الرجل لتحت. واحنا اليوم راح نحاول جهدنا نخليها ترجع ضحكتها زي ما كانت واحسن ترجع للجيم. اليوم معنا منار تيجينا من فيكتورفيل، اليوم الجلسة الثالثة. تعالوا معي. 4 راح نعمل السوس اللي هي عضلة تيجي أمامية مشبوكة على الظهر. هاي العضلة بتيجي هون مربوطة على الفقرة الثانية الثالثة والرابعة. العضلة هاي بتيجي هون لما بتكون مشدودة كتير بصير ميلان بالحوض، بصير الحوض في ميلان. هلا أنا جيت وجعي 10/10. ثاني جلسة 50، صار 30، وهلا الحمد لله أموري منيحة. يعني قصدك صار 80% تحسن؟ نشكر الله. منار اليوم جلسة رقم 5 أخيرة. والأخيرة. نشكر الله كثير، أموري مليحة، وشكرا كثير دكتور، يعطيك ألف عافية. هلا فيك. هلا وزي ما دائما بقول أول 100 سنة صعبين، بعدين شو بصير؟ بصيروا سهلين. بصير سهلة. سلامتكم.